اليوم نروحوا العنابة وندوقوا البوراك العنابي مقرمش من برا وطري من الداخل. وصفة بنينة وسهلة، تبعوا معايا la recette. اول حاجة نغلي زوج حبات بطاطا في الماء، نحط ورقة رند، شوية فلفل كحل وشوية ملح، نخليها تغلي حتى تطيب ومن بعد نقطرها من الماء تاعها ونكرازيها مليح. وهنا تقدروا تزيدوا لها الفخوماج اذا حبيتوا. نبدا نوجد في البريك، نحط زوج ورق ديول تقليدية يعني تاع الدار، وندير une couche تاع البطاطا، ما لازمش تكون خشينه، ولا تحبوا الحار زيدوه فوق البطاطا. نحط فوقها شوية بصل مقطع، زيتون الخضر، شوية معدنوس. وهنا في بلاصة la viande hachée انا حنديرو ب le thon عافية ب la sauce tomate يجي كامل، ونحط من الفوق هكذا des morceaux، وفي الوسط نحط حبه بيض كاملة، نرش عليها شوية فلفل كحل، شوية ملح، ومن بعد نزيد des morceaux تاع الفخوماج، ومن بعد نغلق الحبة هكذا على اربعة قبل ما نحطها طيب في زيت تكون شوية سخونة ماشي بزاف، ونخليها تتقلى على نار هادية باش البيض يوصلوا شوية طياب، surtout le blanc d'œuf. بعد ما يطيبوا حطوهم في كسكاس يكونوا واقفين باش يتقطروا مليح من الزيت تاعهم.